تخيل معايا انت مدرس وعندك فصل فيه طالب شاطر طول السنه بيجيب 95% كل مره، وكل سنه بيجيب 95% وما بيقلش عنها، وطالب تاني عمره ما جاب فوق ال 50%. يوم ما الطالب اللي بيجيب 50% ده جاب 70%، وعدى الطالب الاولاني لظروف لا يعلمها الا الله، عمل حفله اكنه خد المركز الاول على الجمهوريه. الفرق هنا ان الاول متعود على النجاح ومتعود ان هو كل سنه بيجيب درجات كويسه، بس في سنه وقعت منه. التاني حس انه عمل انجاز عظيم لانه اول مره يطلع شويه لفوق، فبيبالغ في الاحتفال عشان يعوض احساس الحرمان اللي كان عنده طول السنين اللي فاتت دي. وده اللي خلاني بدات اقتنع ان في نوع من البشر محروم، فهو نوع خطر جدا. يعني واحد طول عمره مفيش، محدش سامع له، داخل بكاركتر الباك جراوند كده ومعاك كده في الصوره بس، يعني مش اكتر، وفجاه جاب شغلانه، كسب مره، الدنيا اديته وش يومين ولعبت معاه، فقلب علينا بهجت صابر. حاضر، من اليوم بهجة جديد بيتولد يا ملحدين. اللي فات كوم واللي جاي كوم، يا بالكعبة اللي جاي كوم تاني، بهجة تاني خالص. وبقى ماشي لك طول اليوم يقول لك بصوا يا جماعه انا اهو، ركزوا معايا، شوفوا النجاح عامل ازاي. والمشكله ان هو مش بيفرح بس، لا لازم يصدع ميتين ابونا كلنا. يعني الشخص الطبيعي لما بينجح بيفرح يوم يومين خلاص خلصت وبيدور على اللي جاي، انما ده لازم ينزلك ستوريز وبوستات وتلميحات وكلام عن الحاقدين، وقد ايه الدنيا كانت واقفه قدامه وهو اخترق وعمل وسوى وعمل اللي ما يتعملش. تحس انه يعني مش كسب ترقيه، تحس انه حرر القدس كده مثلا. لو هنتكلم عن الكلام ده من منظور نفسي، ففي حاجه اسمها سكيرستي مايند سيت. يعني الشخص اللي عاش فتره طويله حاسس بالنقص، نقص اهتمام، نقص نجاح، نقص تقدير، اول ما الدنيا تديله قيمه يتعلق بيها تعلق مرضي رهيب، عشان الموضوع بالنسبه له ما بيبقاش نجاح بس، ده بيبقى رد اعتبار كوني، اكن الكون مره واحده كله قال له خد يا عم شم نفسك شويه واتبسط شويه. عشان كده الشخص المحروم او اللي دايما بيبقى مش عنده الحاجه دي وبتجيله مره واحده، بتلاقيه بيبالغ قوي زياده عن اللزوم في الاحتفال، بيستعرض في الاحتفال، بيحب يغيظ الناس اكتر من ان هو يفرح بحاجته او بالحاجه اللي هو عملها لنفسه، مع ان اصلا ما حدش مركز معاه. يعني هو بس الفكره كلها ان انت عامل صداع. وهنا نيجي للنقطه الجوهريه. اكبر مثال على كده هو نادي الزمالك لما بياخد الدوري. اول ما بياخد الدوري بيظهر لك كميه ناس كانت مختفيه عنك يمكن من 2015، نزل اغاني، نزل فيديوهات، نزل بوستات، تحس ان هم مش بيحتفلوا بالدوري، هم تحس ان هم بيطلعوا كبت تاريخي عندهم، مع ان عادي الدوري اللي بعديه على طول ممكن الاهلي ياخده، والسوبر اللي بعديه على طول ممكن الاهلي ياخده، مش حاجه يعني، وحصلت في التاريخ كتير، يعني حاجه مش جديده علينا يعني. بس